فكرة الحلقة حقت اليوم باذن الله حتشوفوها الاسبوع الجاي، جدا جميلة. سحس كده فكر، قال حخلي المتابعين هم يختاروا ايش ناكل. فبصراحة المتابعين كانوا ما شاء الله مجانين مرة بالاختراعات، فجربنا مطاعم مرة كثير وجابوا لنا اختراع في مطعم سحس. فداخلين اليوم نصور الاختراع حق المطعم، ان شاء الله حينزل في اليوتيوب الاسبوع الجاي وتنبسطوا بالحلقة باذن الله. تقول لي شعر؟ يلا قول، ودي اقول قصيدة. روح. حب المحايب وما تحب المصايب. مصايب. لما تشوف المصايب ابعد منها، لما تشوف المحايب قرب منها. منا يا بعد راسي. العادة ما اصور لما اشياء تجيني، بس هم شافوا الانستغرام حقي فدلعوني شوية. ترى يعطيكم العافية. حلاوة، توني حلاوة، هذه جات من امريكا الحلاوة، ترى هذه من امريكا. شكرا دقه. الله يعطيك العافية. فين هو؟ فين الشيء اللي ابغاه؟ فينه؟ فين مخبينه؟ جوا الكيس اكيد. شوف والله ارسلك paragraph. Wow. Caring for me. ادوني فرشة اسنان. عشان انظف. ايش يعني؟ هذا اللي نبغاه. ترى هذا اللي نبغاه. هذا Certificate. ما شاء الله تبارك. ما شاء الله تبارك الله. هذا عشان تنظف. ما شاء الله. وهنا عشان ايش؟ تبخبخوا. تلبس بالعافية يا حبيبي. دحين اوريكم هو. اليوم اتحجولنا مظبوط، سوينا حلقة ايش؟ طلبات المتابعين المتعبين هم يتحكموا في اكل اليوم. ف يعني شوفوا، اكلنا في المكتب، واكلنا في السيارة، في الشارع، واكلنا. لا ما حقول لهم الاسبوع الجاي. والله اشياء غريبة جدا. انت كيف حطيتها؟ انا كنت متوقع انه بس سحس غريب في الحياة، طلع في ناس غريبة زيي. طيب انت سوق فيها، تعامل معاها. باقي لسه اخر مطعم. صاقعه في عيني، كيف صفيها؟ بدون اي مجاملة، اكثر comment كان يجيني انه صور في مطعمك منيو كامل، ضرب اثنين، مدري ايش. وانا الصراحة بستنى، ابغى كده المنيو يكون يعني مشبع عشان اصور فيه. في برجر ربع كيلو اللي جاي في الطريق يعني قريب ان شاء الله، ربع كيلو. فواحدة من الاختراعات حقت المتابعين صراحة عجبتني، فقلت حجربها. مطعم سحس. بنسوي نكهات ثانية بالتاكوز وبنجربها، قلت لكم قريب. عدلنا عليه شوية كذا، شال صار شكله شوية أنيق. يقول لك دائما عشان تثبت جودة الشيء ثلاثة لازم تجربه. صح؟ ايوه، هذه واحدة من النكهات. عن اللي قبله wow. جماعة الخير، هرجة الايفون ان شاء الله هذه اليومين حتعرفوا عنها. انا الصراحة ماني حابب اني اوزع تليفونين ثلاثة، فقاعد اجرب اجمع كم حبة وحقول لكم كم واحد فيه وكم واحد هتسوي سحب عليه. فين ايفوني؟ ايفونك حتى في ايفون سلطان لسه ما وصل. طب ايفوني ايش هو؟ انا بابا عندكم كلكم، ماني فاهم. احنا متعودين كل سنة، متعودين كل سنة دحين. كل سنة ينزل لي 11 12 ايفون، دي السنة سحسي والله. ايش اسوي طيب؟ ما متوفر. انزنق. ما هو لا ما في مو متوفر والله، قاعد ادور لكم، فما حوزع حبه حبتين، فبس ادوني كذا يوم يومين. اسبوعين وانا اجيب لك 100 حبه. لا مو اسبوعين، ان شاء الله يوم يومين واجيب لكم الكمية وحقول لكم. الحصر يا خوي. يا جماعة في واحد الله يجزاه ألف خير، عين وشبك ما هو نظيف. لا نظيف. في واحد في أول أيام الافتتاح جاب لنا عصير رمان. عصير رمان، أنا ما أحب عصير رمان، بس جاب لي عصير رمان فيه له حبات رمان. صح؟ يرحم والدينك إذا تتذكرني أرسل لي message ولا أي حاجة. مرة أنت وأصحابك قلبين المطعم قهوة، هذاك يصرخ من بعيد يقول لك مرة تعب وأنت تصرخ. أبى عصير الرمان ده. طيب مرة عجبني. خشمك والله مو نظيف. جيب لنا عصير رمان نرعم امك. اهو جاء. اسمع، انا عرفتك يا صاحبي، انت عندك بسطه وديتني واحد وديت له للعيال. دقيقة، عنده بسطه؟ مرة طعم، هو عنده بسطه. فين؟ انت تعرف مكانه؟ لا ما اعرف مكانه، بس هو قال لي انا حكلمكم ولا كلمني. بالله عندك رقمه؟ لو شايف السناب اخذ رقمك؟ اخذ رقمي، بس ما بالله كلموه، ابغى من العصير حقك. جماعة الخير، دوبي اعرف محمد هذا مصور، مساعد المصور number 2، حتشوفوه كثير. تسوي معمول، وانا عرف انه مرة احب المعمول فسوت لي معمول، ودوبي اعرف انها اسر منتجه. رايك بصراحة تام. هو يدوب في الموضوع. يدوب يتكسر. لا شوف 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 شوف. اول ما تحط الحمص يدوب على طول. wow wow والله تسلم يدي والله. الله يعطيه العافية. اقسم برب الكعبة مو عشان محمد انه مرة لذيذ. هذا بالايش؟ هذا ولا طلب مني دعم ولا شيء، بس هحط الانستغرام حقها. الشمر bakery دحين احط لكم. هذا الثاني بدون سكر صح؟ بدون سكر، في عن جمل جوا. حطوا قرفه. قرفه، yes، عن جمل وقرفه. كنا بنصور بوستات عفوية وجاء شيء غريب. هذا الشيء بسبوسة مقلية، بسبوسة مقلية. راحت. كويس انه في كثير. لأول مرة هذا مو من اختراعي، هذا اختراع الشيف. يقول لي بينزل تاكو. والله هذا الشيف على جنن امي. انا من دحين اقول لك نفسي لو يكون hard shell، يعني مقرمش. مقرمش. هذا مرة مو بعد اسبوع ولا بعد اسبوعين ولا بعد شهر. هذا يبغى له ترتيب. بس لذيذ مرة. اوه يبغى له شوية تعديلات. اكيد بصمتك لازم. هذه للكتاكيت، sliders chicken. نفس النكهة. انا ماني كتكوت؟ لا لا انت بغل. انت جايك الدور.